جوال ب 400 ريال وجوال ب 800 ريال، الأوبو A5 2020، وأيضا سامسونج A01، هالجوال اللي جاء برقم واحد. خليني أقارن لكم ما بينهم وأقول لكم أيهم أفضل لكم مع توضيح الأسعار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأوبو A9 يجي بتصميم بلاستيكي من الخلف ويجي بواجهة شبيهة بالزجاج ومنحنية. الكاميرات الخلفية جاية في المنتصف وأسفلها بالضبط مستشعر البصمة. من الأمام يجي بواجهة كاملة مصنوعة من الزجاج مع نتوء علوي بتصميم الدمعة، ويحتوي على الكاميرا الأمامية. سماكة الجوال 9.1 ملم ووزنه حوالي 195 جرام. الشاشة حجمها 6.5 إنش بدقة 1600 في 720. نوعها IPS LCD. برضو الشاشة تيجي بكثافة 270 بكسل لكل إنش، وتدعم طبقة الحماية الكورنينج غوريلا جلاس. الجوال يمتلك 4 كاميرات خلفية، الأساسية 12 ميجا بكسل، والثانية عريضة 8 ميجا بكسل، والثالثة كاميرا 2 ميجا بكسل، والرابعة دقة 2 ميجا بكسل. الكاميرا الأمامية 8 ميجا بكسل. الكاميرات تمتلك فلاش LED وتدعم التصوير باستخدام HDR والتصوير بتسخير الذكاء الاصطناعي. أروح للتجربة وأقول أن الصور العادية التفاصيل وسحب الإضاءة فيها جيدة والألوان باردة شوي وفي تنعيم بسيط للبشرة. في الزاوية العريضة جدا التفاصيل جيدة إلى مقبولة وسحب الإضاءة أخف والألوان مائلة للحرارة، والزاوية حقة الرؤية 119 درجة. إيش يعني هالزاوية؟ يعني بتصور شيء كثير بالعرض وأنت تستخدم نفس العدسة بدون ما تبعد عن نفس المشهد اللي تبي تصوره. وفي تصوير ال HDR يقدم نتائج عادية وتفرق من مرة لمرة. في تصوير البورتريه التغبيش والعزل جيد جدا والألوان مائلة للبرودة. في تصوير الماكرو النتائج جيدة ومعالجة الألوان تفرق من مرة لمرة. وفي التصوير الليلي الأداء عادي نوعا ما. وعموما تقدر تصور تصوير ليلي بالزاوية الأساسية والعريضة جدا. وفي تصوير الكاميرا الأمامية تقدر تصور بالزاوية العادية والجودة جيدة جدا. نفس الشيء في البورتريه والعزل جيد. المعالج هو الكوالكوم سناب دراجون 665 ب8 أنوية ودقة التصنيع 11 نانومتر، والمعالج الرسومي هو الأدرينو 610. في اختبارات تطبيق الجيك بنش 5 عطى 307 نقاط في النواة الواحدة، والأنوية المتعددة 1152 نقطة. بس من باب التوضيح، هذا التطبيق يختبر لك الأداء حق الأجهزة، كل ما زادت النقاط كل ما كان أداء الجهاز أفضل. وبرضه اختبار ثاني نسويه اللي هو اختبار لعبة ببجي، اشتغلت على الإعدادات المنخفضة لكن مع ذلك الأداء كان يعتبر مقبول ولا بأس فيه. الذاكرة العشوائية 4 جيجا والسعة التخزينية 128 جيجا. يدعم تشغيل شريحتين مع كرت ذاكرة مايكرو SD إلى 512 جيجا. النظام التشغيلي هو الأندرويد 9 بواجهة الكولر OS 6، تعتبر خفيفة وسهلة. برضو الواجهة تدعم اختصارات عديدة، سحب 3 أصابع للأسفل، التقاط صورة للشاشة، سحب 3 أصابع للأعلى لتقسيم الشاشة. الجوال يدعم فتح القفل باستخدام مستشعر البصمة وأداؤه يعتبر جيد جدا. برضو يدعم فتح القفل باستخدام الوجه لكن صورة مو 3D، يعني ما أنصح فيها. الجوال يمتلك سماعتين للصوت تدعم تقنية الدولبي أتموس وتقنية الهايرز أوديو. الجوال يدعم البلوتوث 5. من ناحية المنافذ فهو يمتلك منفذ USB Type C ومنفذ سماعة 3.5. جينا لأقوى شيء في الجهاز هو البطارية 5000 ملي أمبير، تشحن من 0 إلى 46% خلال ساعة تقريبا باستخدام الشاحن المرفق في نفس الصندوق. محتويات الصندوق وعلى حسب المنطقة هالأمر يكون الجوال، الغلاف، الشاحن، كيبل الشحن، وسماعات 3.5. أوبو A5 2020 يجي باللون الأسود والأبيض والسعر حوالي 800 ريال. طيب أبغى جهاز أقل من كذا سعرا، بنروح للجهاز الثاني في الفيديو، ولكن أول خليني أقول لكم المزايا والسلبيات في هالجهاز اللي هو الأوبو A5. الإيجابيات: شاشة جميلة وبطارية قوية. أداء الكاميرات يعتبر شيء جيد في هذه الفئة. الأداء في الألعاب يعتبر مرضي إلى أقل من مرضي. والسلبيات: مستشعر بصمة استجابته عادية، والمواد التصنيعية أغلبها من البلاستيك، وعلى 800 ريال كان بإمداء الألعاب تكون أفضل بصراحة. أنتقل الحين للجهاز الثاني بهالفيديو اللي هو الجالاكسي A01. قاعدين نشوف له دعايات هالفترة، بس وش الجهاز؟ جهاز الجالاكسي A01 هو جوال من فئة الدخول، الفئة الاقتصادية مرة. يجي بتصميم بلاستيكي من الخلف مع كاميرتين وفلاش بشكل طولي. من الأمام يجي بواجهة زجاجية مع نتوء علوي بتصميم الدمعة، ويحتوي على الكاميرا الأمامية. الجوال سماكته 8.3 ملي ووزنه 149 جرام. الشاشة حجمها 5.7 إنش بدقة 1520 في 720، وهي من نوع PLS TFT LCD بكثافة 301 بكسل في الإنش الواحد. الجوال يمتلك كاميرتين 13 ميجا بكسل عريضة والثانية 2 ميجا بكسل خاصة بالعمق.
بالإضافة لفلاش LED، والكاميرات تصور فيديو بدقة 1080 30 إطار في الثانية، وفي كاميرا أمامية 5 ميجا بكسل. من ناحية التجربة فالكاميرا من فئة الدخول، فلا تتوقعوا شيء مرة خرافي مع القدرات. مع ذلك الصور العادية اللي فيه كانت إضاءتها جيدة مع الشمس، وأيضا حتطلع لك تفاصيل كويسة. يدعم تصوير البورتريه الخلفي والأمامي ويعتبر مقبول، لكن لكم عليه شوي ليته أحسن. المهم التصوير برضو بالأماكن منخفضة الإضاءة حيعاني شوي مع بعض النويز، يعني حيطلع عندك تشويش كده، تحس كأنه قناة مو صافية. المعالج هو الكوالكوم سناب دراجون 439 ب8 أنوية ودقة تصنيع 12 نانومتر. المعالج الرسومي هو الأدرينو 505. في اختبار الأنتوتو بنش مارك جاب الجهاز 94,774 نقطة. تجربة لعبة ببجي اشتغلت في الإعدادات المنخفضة، لكن إلى حد ما مثل الأوبو الأداء ما كان بذاك السوء وكان مقبول، ولو إنه الرسوميات ما كانت بهذاك الوضوح والجودة. الذاكرة العشوائية 2 جيجا بايت والسعة التخزينية 16 جيجا بايت. يدعم تشغيل شريحتين بالإضافة إلى كارت ذاكرة مايكرو SD إلى 512 جيجا. النظام التشغيلي هو الأندرويد 10 بواجهة سامسونج ال1 UI 2، وتعتبر خفيفة وسهلة. الجوال ما يدعم البصمة، لكن يدعم أنماط القفل الأخرى مثل فتح القفل باستخدام الوجه لكن صورة مو 3D، وبرضو الرمز والرقم. يدعم الواي فاي والبلوتوث 4.2 وما يدعم ال NFC، مما يعني أنه ما يدعم خدمات الميدا باي. من ناحية المنافذ فيه منفذ مايكرو USB ومنفذ سماعة 3.5. البطارية مو قوية 3000 ملي أمبير وما تدعم الشحن السريع. وفي الصندوق يجي عندك الجوال والشاحن وراس الشحن والسماعات، والسعر 409 ريال، أكثر من $100 بشوي، ويتوفر باللون الأسود والأحمر والأزرق وهالسعر وقت هذا الفيديو. طيب الإيجابيات هو مناسب كهاتف ثانوي أو هاتف اقتصادي، والكاميرا تعتبر جيدة لتوثيق الأشياء المهمة والسريعة، والبطارية جيدة مع إمكانيات هالجوال. منفذ الشحن يا ريته كان USB Type C عشان يمكن ينشحن أحسن الجوال، وعدم وجود البصمة يعتبر شيء محبط في جيل زي ذا، ولكن ترى A01 مرة اقتصادي. وأيضا العتاد اللي موجود في الجهاز عادي. ما بين الأوبو وما بين ال A01 أيهم أفضل؟ شوفوا، إذا أنتم قاعدين تدوروا على جوال يعطي أداء مرضي بالكاميرات وبطارية تدوم معاكم لوقت جدا طويل، لا تبعدوا عن الأوبو. استثمار مادي بسيط إضافي عن نفس السامسونج بيعطيكم بطارية تستاهل. بس إذا أنتم تبغوا جهاز يدعم شريحتين وكرت ذاكرة، إذن يمكن السامسونج أفضل لكم، لأن الشريحتين بتضبط عليها أمورك وتشغل تطبيقاتك وتضبط مثلا بيانات وخط اتصال عادي، بالإضافة إلى كونه اقتصادي سعرا. فرق السعر تقريبا النصف ما بين الجوال الأول والثاني، مما يعني إذا أنتم تبغوا جوال يدعم الألعاب بشكل قوي يبغى لكم زيادة 200 ريال، لا تأخذوا هالأجهزة. وإذا تبغوا جهاز يدعمكم يوم بيوم يبي لكم تشوفوا أي النقاط كانت أهم، هل هي الكاميرا، البطارية، أو جوال يوفر لي فلوس. ونهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وعلى فكرة في سلسلة ثانية اللي هي سلسلة A مع جوال 51 وال71 أمامكم على الشاشة، يمديكم تختاروا منها وتشوفوا فيديوهاتها. ولا تنسوا دائما تكونوا مشتركين في القناة بضغطكم على سبسكرايب، الموضوع مجاني. أشوفكم على خير.